نشرتنا الفنية اللي فيها هنبتديها بالفنان أحمد حاتم اللي قال إنه بيحضر حاليا لفيلمه الجديد ريتسا مع النجم محمود حميدة. وحاتم أكد وقال إنهم عملوا أكتر من جلسة عمل الفترة اللي فاتت للتحضير للفيلم، وده بعد ما اطمن على إيرادات فيلم الغسالة اللي وصلت إيراداته ل9 مليون جنيه، وكمان بيجمعوا بالفنان محمود حميدة. أما بقى مصطفى خاطر بيكمل تصوير مشاهد فيلم ثانية واحدة بعد ما رجع لاستئناف التصوير امبارح في مشاهد خارجية في شوارع أكتوبر، ودي المشاهد اللي غابت عنها الفنانة دينا الشربيني بطلة الفيلم اللي وقف تصويره بعد يوم واحد تصوير، ورجع فريق العمل تاني يستكمل الشغل بعد أجازة عيد الأضحى. أما نور هتبتدي تصوير أول مشاهد مسلسل جمال الحريم يوم السبت الجاي. المسلسل من تأليف سوسن عامر والإخراج لمنال الصيفي، وهيبتدي تصوير المشاهد الداخلية في البداية بعد ما أكدت المخرجة منال الصيفي إن تم الانتهاء من الديكورات ضمن تحضيراتها للمسلسل. حكايات بنات صناع ومستمرين في تصوير مشاهده بشكل مستمر عشان تنتهي أسرة المسلسل من تصويره بالكامل قبل بداية شهر سبتمبر الجاي، وده اللي بيخلي صناع المسلسل يفكروا في عرضه قبل نهاية شهر أغسطس بدل موسم الشتاء، وخصوصا إن مونتاج الحلقات بيتم في نفس الوقت بالتزامن مع التصوير. الفنان محمد رياض اتكلم عن الفنان الرجل نور الشريف في ذكرى وفاته، وقال انه كان مدرسة فنية متكاملة لانه فنان مثقف وبيحب فنه وصناعة الفن بشكل عام. رياض قال ان نور الشريف كان الاستاذ والاب، وانه كان محظوظ انه اشتغل معاه في بداية حياته وكان بيستشيره في حاجات كتير. النجم عمرو دياب بيستعد لطرح أغنية جديدة خلال أيام، والأغنية هتكون بعنوان أماكن السهر، واللي هتبقى ثالث أغنياته في موسم الصيف بعد ما طرح الهضبة أغنية مالك غيران وأغنية يا بلدنا يا حلوة. المطرب مصطفى قمر هيحيي حفل غنائي يوم السبت 29 أغسطس اللي جاي، وده في ختام مهرجان الصيف الدولي في الإسكندرية، واللي هيقدم فيه لجمهوره أغنيات من الألبوم الجديد بالإضافة لعدد كبير من الأغنيات القديمة اللي احنا متعودين عليها. المطرب خالد سليم اتكلم عن أغنيته الأخيرة اللي فات مات، واللي طرحها في فيديو كليب خلال عيد الفطر اللي فات. خالد قال إن الأغنية نجحت في إنها تخرج الجمهور من الإحباط والحالة النفسية اللي مروا بيها بسبب أزمة فيروس كورونا، وقال إنه سعيد جدا إن الكليب حقق نجاح كبير. ومع آخر أخبارنا في نشرتنا الفنية، وفاة الممثل المصري والعميد السابق للمعهد العالي للفنون المسرحية سناء شافع بالأمس الأربع في المستشفى عن عمر ناهز 77 عام، وده بعد ما أصيب بوعكة صحية في شهر يوليو استدعت دخوله للمستشفى واللي أدت إلى وفاته، البقاء لله. مشاهدينا، خلصت أخبارنا الفنية.